اهلا بيكم حبايب قلبي، عاملين ايه؟ وحشتوني. احنا معاكم ازيكم يا حبايب قلبي؟ ايمن واماني وعيالي بجنناني. عاملين ايه يا حبايب قلبي؟ وحشتوني. عاملين ايه؟ كل سنه وانتم طيبين. احنا في شعبان اهو، وقلنا نخزن حاجات رمضان. ايوه. والمهم انا حبيت اهني كل المسلمين وكل المسيحيين، كل اخواتنا في مصر عامه او في اي بلد عربيه، سعوديه، امارات، عراق، اي بلد اي بلد اي بلد عامه. كل سنه وانتم طيبين. انتوا عاملين ايه؟ وحشتوني خالص. وبشكر حبايبي كلهم المشتركين معايا اللي اشتركوا لي في القناه. انا وصلت ل 1200 دلوقتي او 1090، فحبيت اشكركم. كان نفسي اعمل فيديو كبير عشان خاطر اعمل لكم فيه شربات زي ما انا كنت قايله، بس ان شاء الله قريب هنعمل برضو كل ده، لان انا كان حصل عندي ظروف. طبعا اخويا كان تعبان واختي ولدت والمدارس فتحت، يعني كل ده مع ده، دي طلعت ده طلع من المستشفى، دي دخلت وراه. ايوه على طول. نفس فكانت اليوم. يعني في الاجازه اللي انا قضيتها ايه في المستشفيات بقى، فربنا ايه الحمد لله. المهم انا حبيت اعرفكم بقى ايه بالحاجات اللي انا جبتها، وخللت ايه وعملت ايه، وعملت صلصه وعملت شويه حاجات كده في البيت. قلت اظبط الدنيا نزحي حبه بيت. ما انا كان شغال في اللعبه. المهم حبيت اعمل شويه حاجات في البيت وحبيت اوريها لكم. انا عم بخزن فيها بقى لها بتاع اسبوع، فحبيت ان انا اعرفها. عملت لكم طبعا، عملت ايه اكتر بسله. حاجه بحبها في الحاجات دي جبنه حلوه. اسمعي يا ساندي، عشان نعمل طبعا بسله بالجزر في رمضان ان شاء الله. كل دوت عملته كذا كيس اهوت. جبت كميه وعملتها الحمد لله. يا ريت يكون باين ده كله. وعملت صلصه، خزنت براطيم صلصه ماشي. الكيس وفي اكياس برضو، وفي علبه صلصه بردك عاملاها اهي، شايله لكم الغطا بتاعها عشان يبان ماشي. وسبانخ، يا لهوي مش الحاجني يا بنت الحاجني. عملت برضو هنا سبانخ، انا اللي باكلها بس هناكل ان شاء الله كل حاجه في رمضان. ربنا يدينا الصحه يا رب، وكل سنه وانتم طيبين. وجوزي جاب لي علبه سمنه روابي، مش عارفه دي من مقاطعه ولا من ايه بصراحه ما اعرفش. لا سيف وجبت انا ازازتين خل، فتحت واحده للبيت وشلت واحده قلت رمضان برضو. خل عادي، خل ابيض، وده خل تفاح. ده عشان خاطر ينزل لي الكرش، لان انا اليومين اللي فاتوا دول شغاله على المحشي ايه على اخري. شغاله في اكل المحشي، ما ببطلش اكل بصراحه. شغاله اكل محشي على الاخر. وطبعا عندي جبنه حادقه لسه انا منجبه. كنت انا طبعا وانا بصور معاكم من 3 شهور كده ولا حاجه، كان في الصيف، كنت حاطه فيها قشر سفندي. اول ما السفندي ما طلع، شايفين؟ دوق يا ساندي، لا مش بحب. دوق يا ساندي السفندي يا ساندي. لا طعمه حلو. ده ان شاء الله احنا لسه عن شعبن. هاتيلي منديل يا بنت ولا بلاش؟ خلاص. ساندي كسوله قوي عقبال ما تجيب لي علبه المناديل، ما اعرفش هم اكلوها ولا ودوها فين. انا مش لاقيها اصلا. كنت عامله ليمون ارنج اهو، شايفينه؟ الليمون اللي هو الكبير ده، القضاليا ده اللي بيقولوا عليه. والنهارده طبعا امبارح من مكان الكرنب اللي كان عندي خدت عملت برده برطمان تاني اهو. غير ما ان شاء الله في السوق في مخلل عندنا بيتباع جاهز. المخلل اللي هو الترشي على بعضه كده ب 15 وب 10 جنيه. هجيب كيلو ونص ولا حاجه ببرطمان برده واسيبه، واجيب كيلو زيتون جنبهم، ويبقى كده حلو قوي. طبعا في رمضان اساسا ممنوع الحوادق، فاهميني؟ بس ده هنحطه جنبنا. طبعا ده ليمون كنت انا مفرزاه برده قدامكم، هخليه برده رمضان برده. في الورق صح؟ انا شاريه فيه طازه عندي. وده ايه ده؟ ليمون برده والله تصدقوا، كيسين ليمون. وطبعا عامله جوافه في كيسين تانيين غيرهم. وعندي 3 4 برتقانات كده برده هحطهم، وهنجيب عصير فروتي ونمشي حالنا عشان الدنيا ايه الظروف مزنقه والدنيا بايظه نقعد خالص. بقى ايه ساعة الفطور كده. بصوا عملت بسله دي. لا مسلسلات انا مش بتاعت مسلسلات في رمضان بصراحه خالص. ما اديلكمش اماره في اي مسلسل. ليه بقى؟ لان انا ربنا يسهل لي الحال يا رب. ما تيجي الفوطه يا نسا، ربنا يسهل حالي يا رب. انا من النوع اللي بقعد يا رب يا رب يا رب يقدرني. بنختم المصحف لنفسي وبعد كده بنقراه لبابا. طبعا انتوا عارفين الضغوطات بتاعت رمضان، سجاد وتنظيف ومش عارفه ايه، بس انا هحاول على قد ما نقدر ان انا اعمل كل ده قبل رمضان ان شاء الله. ماشي؟ هحاول ننظف ونعمل اللي ورايا قبل رمضان. احنا هنغسل السجاد قبل رمضان. هحاول. انا بنوديه المغسله، بس انا نفسي كده اجرب اغسل هنا كده في البصاله. طبعا انا بقالي هنا 3 سنين في الشقه دي، ف كل ما نيجي نغسل سجاده مش عارفه، يا دوبك المشات والحاجات الرفيعه بالحمام، والباقي كله الكبير بقى مش عارفه اعمله، بوديه المغسله. فالسنه دي هحاول ان انا اغسل سجاده وما عندي 2 والباقي في الشقه الثانيه. السجاد قوي. عندي السجاد التاني في الشقه الثانيه في تيل بارود. فطبعا ايه
هنعمل اللي نعمله هنا، اللي نقدر عليه نعمله، وربنا يسهل الحال. انا قلت بس ايه اقول لكم صباح صباح يا عم الحاج. كل سنه وانتم طيبين. وانت طيب. والف شكر لكم الحبايب المتابعين معايا من اي مكان ومن اي بلد، اي بلد عربيه او اي بلد من اي مكان. كل سنه وانتم طيبين، وهتوحشوني لحد ما اعمل لكم كل سنه وانتم طيبه يا سلمى. انت طيب، ما انا بقولك من بدري. ياه ما خدتش بالي يا حنفي. تعالي يا تعالي يا خدي. حبيبتي تعالي. كل سنه وانتم طيبين. صحيح بكره عيد الحب، بقول لكم ابو فالنتاين داي. ده يدينا حب. ما انا بحب كل سنه وانتم طيبين. حبيبتي. بتعيطي ليه طيب؟ الزموا العياط، انا الزموا. بعيط ما اتكلمتش. المهم كل سنه وانتم طيبين، وان شاء الله ادعوا لي. طبعا مش عارفه اصور معاكم اكل دلوقتي في المطبخ، من 3 ايام داخله المغرب زي دلوقتي كده اعمل اكل لعيالي عشان اللي رايح الجيم واللي رايح الدرس. السفوة. بصيت لقيت الدهاره بتاعت السقف كلها بتاعت المطبخ وقعت، وكل شهرين 3 كده ببص الاقي الحمام يقع، المطبخ يقع. طبعا انا مش عايزه اعمل اي حاجه في الشقه هنا عشان يا رب يا رب يا رب يسهل لي الحل. يمكن امشي من هنا من الشقه دي اشتري شقه تانية او بيت، اشتري اي حاجه. انا بحاول بس كل ما نجمعوا فلوس الفلوس تخلص معانا، يا اما الحاجه بتغلى، فمش عارفه اعمل اي حاجه خالص. فعامه انا قلت استنى اصبر هنا عشان احنا هنا ساكنين في الدور الخامس. قلت اصبر هنا شويه حتى لو سنه ولا سنتين عقبال ما ندبر فلوس بحق شقه بقى تكون كبيره، 3 اوض كبيره، اوضه لسيف واوضه لساندي وهي وسدن، انا مسافة. واوضه اللي هي اوضه النوم، والانتريه بقى نحط فيه السفره والانتريه. ونجدد بقى في عفشنا شويه في العفش. انا مجدده في الثلاجه والديب فريزر، والبوتاجاز عندي جايباه من 4 سنين كده، جايباه نونيير. فربنا يسهل الحال كده. ادعوا لنا ان ربنا يسهل لنا الحال وعلى دخول شهر رمضان الكريم ده. ربنا يكرمنا يا رب ويشفي كل مريض يا رب يا رب يا رب. يشفي كل مريض ويشفي احمد اخويا يا رب يا رب يا رب. بقولها من قلبي بجد، لان انا تعبت لما اخويا تعب في الفتره اللي فاتت دي. انا كنت مفكره موت بابا بس هو اللي اثر فيا، لا تبع التعب بتاع اخويا اثر فيا اكتر. حسيت ان انا ما يعني بعد الشر اخويا كان داخل بيموت اصلا في المستشفى، لحقوه يا دوبك بالعمليه على طول في ساعتها، ما كملش 10 دقايق جوه المستشفى دخلوه على اوضه العمليات وطلع العنايه. فطبعا انا من بعدها نفسيتي متدمره. بقيت يعني على قد ما بقيت ادعي لبابا اقول له الله يرحمك يا بابا، بقيت اقول ربنا يشفيك يا اخويا كل يوم، هو وربنا يخليه لاخويا الكبير، ربنا يخليهم لي يا رب. انا بتشرف بيهم في اي مكان، اخواتي ربنا يخليهم لي، انا ماليش غيرهم، هو وجوزي يعني اخويا احمد ومحمد، وعندي ايمن جوزي وعيال عمي، دول سند ليا. انا ما اقدرش استغنى عن عيال عمي ولا اخواتي ولا جوزي، يعني كلنا يد واحده كده ما بنسيبوش بعض. ربنا يخلينا لبعض يا رب ويشفي كل مريض يا رب. ادعوا لنا يا جماعه بالله عليكم، وكل سنه وانتم طيبين. شوفوا البيت، فكري نفسك قاعده انت فين. بتقولي يد واحده. البت دي يا جماعه مدوخاني، دايما مدارس بقى ودروس وسنتر نازله طالعه 3 4 مرات في اليوم، تقولي لي كتر خيرك. لحد ما حاسه ان انا مش قادره، رجليا باظت ماشي، ويا ريت بخس. لا ده انا عماله بنتخن بقى من اكل المحشي والرز والمكرونه ونام، فمش عارفه اتحرك خالص. كل اللي انا بعرضه لكم ده ببقى لسه عاملاه دلوقتي مثلا واصوره وانزله واصور وانزل، فربنا ييسرها معانا يا رب. انت مش ملاحظه حاجه؟ ده مش ملاحظه. كل اللي عندنا ده بلاستيك، يعني دي بلاستيك. ايوه، ما هو البلاستيك ده لازم يتحط في الفريزر. والبراطيم الازاز دي انا عاملاها ليه يا جماعه؟ عشان ايه؟ بعمل منها للمكرونه والطبيخ اللي انا بعمله، وعامله اكياس برده اهي، بس مش عارفه ليه الكيس دي مبيضه شويه ليه، مش فاهمه. عندي بنجر بحط لهم بنجر وانا بعمله حاجات بسيطه. وعندي صحيح بصوا بتاعت محشي، حطيت خضره على بصل من المحشي اللي فاضل مني امبارح، على شويه طماطم فضلوا مني، قمت معبيهم، قلت ايه ابقى ازودهم طماطم وبصلايه لما نيجي نعمل، وشويه خضره ولا حاجه ونعملها، هتبقى جاهزه برده في رمضان. حبيت اعمل شويه ممبار، حبيت اعمل شويه محشي، شويه فلفل، اي حاجه كده الواحد يفتح بيها نفسه على الفطار. استنى انا بقى عايزه اقول لكم حاجه. قولي يا نساء. مين البنات لما مامتهم تكون جايبه بسله وتقول لهم تعالوا قشروا معايا ياكلوها مش يوصلوها اصلا. انا كنت جايبه كميه بسله بتاع 10 كيلو ولا اكتر، وقعدوا بقى هي واخواتها وباباها، اللي يقشر ياكل اللي يقشر ياكل، بس طعمها مسكره والله. البسله دي لسه جايه من الارض، لسه جايه من الارض تحفه طازه كده. انا جايباها بقى لها بتاع 5 ايام ولا 4 ايام، نضفناها وعملناها وحطيت فيها الجزر، ولسه عندي بسله تانيه ما اتحطش عليها جزر. بكره ان شاء الله انزل اجيب جزر وانا نازله بالمره، عشان ما بقدرش اشيل جزر وانا طالعه الحاجه. السلم تقل لي رجليا وتعبني اكتر.
المهم هنجيب جزر برضو ونظبط بقيه الحاجه عشان ناكله بقى بسله، نجيب فشه، نجيب كرشه. انا بقى نفسي في الحاجات دي هجيبها مش ونعملها بحب مع الفشه بعض. والكرش. ورقاق باللحمه، نعمله شويه مكرونه بشاميل في رمضان. يا رب يا رب يا رب يوسع رزقنا يا رب ويسهل لنا الحال يا رب. وادعوا لابو سيف ان ربنا يكرمه ربنا يسهل لكم الحال انتوا كمان. يلا عشان ما اطولش عليكم قول لهم باي باي حبايب قلبي، وتابعونا ان شاء الله. وما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه. يوميات ايمن واماني وعيالي اللي جنناني. باي باي، السلام عليكم.